السلام عليكم يا احلى متابعين، مرحبا بكم في قناه سرور. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في افضل الاحوال. غادي نقدم لكم اليوم حلقه الاثنين، حلقه 84 من مسلسلنا الرائع والشيق رهينة الحب قبل عرضه على دزام. كيف ما العاده غادي تكون حلقه مشوقه مليئه بالاحداث، فتابعوا معايا الاخير. اهم حدث في الحلقه، جايان غادي يتمكن من الوصول الى القريه وغادي يتلاقى بأهان وبانتي وجها لوجه. تفاصيل الحلقه بعد قليل، فما تنسوش تشتركوا في القناه الى باقي ما اشتركتوش، وكذلك جيم الى عجبكم الفيديو وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات. البدايه مع أهان وبانتي في القريه في البيت ديال المساعده. غيكون العرس بنت المساعده وغادي تبقى تشوف فيهم بانتي. غتجي المساعده اللي كانت خدامه في البيت ديال بانتي وغتقول لها يلا سيري حتى انتي شاركي في المراسم. غتقول لها بانتي ماشي انا الشخص المناسب، ولكن ام العروس غتقول لها انتي هي الشخص المناسب، لانك انتي ما عندك حتى شي ذنب في داكشي اللي وقع لك، ماشي الخطا ديالك، وانتي بحال بنتي يلا سيري وديري معاهم المراسم. بانتي غادي تمشي وغادي تقول لها العروس كيفاش كنتي مستحمله جايان، انا هضرت معاه غير 2 دقائق وخلعني بزاف. وغتشوف أهان كيشوف بانتي غتقول لها أهان باينه كيبغيك بزاف واكيد غتكونوا سعداء. واحد السيده اللي موجوده في الحفل غتشوف أهان كيشوف بانتي وغتقول ليه اش جيتي دير هنا، واش جيتي تقاد ديكور ولا جيتي تشوف بانتي؟ هاد النظرات خليهم حتى مورا الزواج، وشوف كيف ما بغيتي في بانتي. أهان غادي ينزل وغادي يمشي يجلس حدا بانتي وغادي يبقاو يشوفوا الناس فرحانين، وحتى بانتي غادي تكون فرحانه وغتقول ليه واش غيجي النهار اللي غنكونوا فيه حتى حنا فرحانين بحالهم. غيقول ليها مادام حنا بجوج اكيد غادي نكونوا فرحانين، واش ما كتثقيش بيا وما كتثقيش بالحب ديالنا؟ قالت ليه اكيد كنثيق بيك. غتجي العروس غتقول لها يلا دابا نمشيو باش نغنيو معاهم. انيتا مع جايان في البيت ديالها وغتقول ليه الحمد لله ما مشيتيش مع الرجال ديالك القريه، كانت غتنزل القيمه ديالك بزاف. غيقول لها انيتا بركه كل مره كتبيني ليا انك غبيه بزاف. غادي يوصل واحد من الرجال ديال جايان اللي غيقول ليه ان بانتي ما كايناش. غيقول ليه كون بقيت غير دقيقه واحده اخرى كانوا غادي يقتلوني داك النساء. غيقول ليه جايان يعني دابا انا ما غاديش نقتلك، غادي نقتلك الا ما جبتيش ليا بانتي. يلا عطيني داك الفيديو اللي صورتي في القريه. جايان غيشوف الفيديو واللقطه اللي غتبان فيها بانتي غادي يقول ليه اش هاد الفيديو، غيعطيه الهاتف ومن بعد غيقول ليه ارى داك الفيديو نشوف، وغادي يكمل الفيديو غتبان ليه الصوره ديال بانتي. غادي يفرح بزاف وغادي يقول بابو اخيرا لقيت. انيتا كتفكر كتقول من جايان حماق ولا دائما كيتخيل بانتي وكيقول بابو. غيقول لها انيتا هذا وقت الاحتفال ماشي وقت الافكار ديالك الغبيه. جايان غادي يضرب الراجل اللي خدام معاه وغيقول ليه كيفاش ما قدرتيش تشوف بانتي؟ شوف الفيديو هي موجوده في داك الفيديو. دابا غادي تدي الرجال ديالك وتمشي لداك القريه وتجيب ليا بانتي. جايان غيقول انيتا يلا دابا غادي نمشيو، لكن بورفا غتقول لهم فين غاديين؟ نتاقلوا عند ريتشا غتقول بارنا ومناف. جايان ما كاينش في البيت، ما كاينش حتى في الغرفه ديالو ولا في المكتب. غتجي كايرا غتقول لهم انا سولت الحراس وقالوا لي انه خرج بسرعه وركب في السياره ديالو وهو متوتر بزاف. فيكرام غيقول لهم يمكن لقى المكان ديال بانتي واهان. انيتا غتقول بورفا اخيرا لقينا المكان ديال بانتي. غادي تقول ليها بورفا ومن بعد علاش غادا تجيبيها؟ واش غادا مع هاد الوحش تجيبي بانتي وترجع حياتها كيف الاول، حياتها كلها بكاء وحزن؟ جايان غيقول لهم بركه عليا من هاد الدراما، وغيقول انيتا يلا نمشيو. بورفا غتقول لهم غادي نتصل بالام ديال اهان بارنا، لكن جايان غيحيد ليها الهاتف وغيديها وجرها الغرفه ديالها وغيقول لها انا غادي نوريك بمن غتصلي. غيدخلها الغرفه ديالها ويسد عليها وغيعطي المفتاح لانيتا. غيقول لها المهمه ديالك هي تراقبي بورفا
غتقول ليه انيتا اكيد غادي نبقى مراقبها 24 على 24 ساعه وما غاديش نعاود الخطا اللي درت في الاول. غيقول ليها من الاحسن ليك ما تعاوديش الخطا. بورفا ما غتلقى حتى شي مكان ملي تخرج. ننتقلوا عند فيكرام، غادي يقول لهم الا جايان عرف المكان ديال بانتي اكيد حتى انيتا غتكون عرفات، اذا بورفا هي اللي ممكن تساعدنا. غادي تتصل بورفا والهاتف ديالها غادي يكون عند انيتا، اللي من بعد ما شافت الاتصال غادي تقول علاش فيكرام كيتصل بزاف بورفا، واش بيناتهم شي علاقه، وعرف اننا عرفنا المكان ديال بانتي. بورفا غتقول الام ديالها عافاك الا كانت الام ديال اهان قولي ليها المكان ديال بانتي باش تنقذها. بورفا غادي تبقى تطلب انيتا، لكن انيتا غتقول ليها غير ارتاحي ما غاديش نعطيك الهاتف وما غاديش نجاوب. بورفا ما لقاتش طريقه باش تخرج، غتبان ليها النافذه غادي تحلها وتطلع فوق الكرسي وغادي تقدر تخرج من النافذه. انيتا كانت ناعسه ما جابتش الخبر ان بورفا قدرت تخرج. فيكرام غيقول ليهم بورفا ما كتجاوبنيش، البنات غادي يبقاو يقلبوا على شي حل وكيقولوا ضروري خاصنا نوصلوا لاهان قبل جايان باش ما يأديش. جايان في السياره كيهضر بوحدو كيقول بانتي انا قريب ليك غير انتظري. في القريه غادي يكونوا دايرين حفل صغير خاص بالنساء، غادي يخرجوا الاطفال الصغار وغادي يكون حتى اهان وبانتي. واحد السيده غادي تخرج اهان تقول ليه دابا خاصنا نتكلموا غير الكلام ديال النساء ومن بعد غادي نعسو. من بعد غادي نشوفوا واحد الشخص داخل ومغطي غادي غير بشويه حتى غادي يوصل عند بانتي اللي غتكون ناعسه وغادي تحل عينيها غتفاجئ بداك الشخص اللي لقات قدامها. بورفا غادي توصل لبيت اهان وغتقول لهم جايان وعرف المكان ديال بانتي واهان وهما مشاو دابا يجيبوها، خاصكم تسبقوهم دابا لديك القريه باش ما يأديوش اهان وبانتي. غيقول ليها فيكرام حنا ما عندناش العنوان، غتقول لهم انا عندي العنوان. كايرا غادي تقول لهم يلا دابا نمشيو. مناف غيقول لهم لا ما غاديش تمشيو كاملين لان جايان غيكون مع الرجال ديالو، بقاو نتوما هنا حميو شيطان وحنا غادي نمشيو. اهان هو الشخص اللي جا عند بانتي وكان لابس صاري باش يقدر يدخل عند بانتي. بانتي غتقول ليه دابا غادي يفيقوا ما غاديش يعجبك الحال. غادي يقول ليها الا سكتي اكيد ما غاديش يفيقوا. غتقول ليه انت دابا اشنو بغيتي؟ غادي يشد ليها يديها وهي كذلك غتشد ليه يديه وغيقول ليها صافي هادشي اللي بغيت. ومن بعد غادي تحرك. السيده اللي كانت حدا بانتي اهان غادي يخاف ويغطي بالصاري ديالو الوجه ديالو وغادي ينعس حدا بانتي. جايان غادي يتصل بالرجال ديالو غيقول لهم فين وصلتوا؟ غيقولوا ليه حنا راه قربنا القريه ما تخافش حنا غاديين بسرعه وغادي نوصلوا في الوقت المناسب ونجيبوا ليك اهان وبانتي. فيكرام ومناف حتى هما في الطريق. فيكرام غيقول مناف ما غاديش نسمح للاب ديالي يرجع بانتي كيف ما كانت في الاول. غيقول ليه مناف بلا ما تعصب حنا دابا غاديين في الطريق خاصنا الهدوء. مناف غيقول في الخاطرو كنت متاكد ان فيكرام ماشي بحال جايان لانه الابن ديال شيطان اكيد غادي يكون بحال الام ديالو ماشي بحال الاخ ديالي. فيكرام غيبان على حقيقته وغيقول في خاطرو اي مساعده غادي نقدم لاهان وبانتي انا كندير هادشي على قبل الام ديالي، الحاجه الوحيده اللي بغيت لبانتي هي الموت. ننتقلوا عند بانتي غتكون نعسات واهان غادي يبقى يشوف فيها وغيقول يلا ها بانتي احلام ساعه وبغيتك تنعسي مرتاحه باش نبداو حياه جديده. في الصباح غادي يبداو تحضيرات ديال العرس. بانتي في الغرفه مع العروس وكتشوف فيها كيفاش كتزين وكتساعدها الام ديالها وغادي تذكر يوم الخطبه ديالها شحال كانت فرحانه وجات الام ديالها خسرت ليها الخطبه ديالها ودارت ليها فضيحه. بانتي غادي تبقى تشوف العروس كيفاش كتعامل معاها الام ديالها وغادي تقول ليها الام ديالها بانتي دابا خاصك تعلمي هاد التقاليد لانه قريب غيكون عندك العرس ديالك. العروس غادي تخرج هي والام ديالها وغيجي اهان غيقول بانتي غادي يجي اليوم اللي غتكوني فيه حتى انت عروس وغنكونوا مجموعين مع بعضنا وغنعيشوا احلى ايام وانا كنوعدك باش الابتسامه ما غاديش تفارق الوجه ديالك.
اهان غيعنق بانتي وغيقول ليها انا كنواعدك انا وياك غنكونوا دائما في مكان واحد وغنعيشوا في سعاده. مراسم الزفاف بدات. بانتي كتشوف في المراسم رجال ديال جيان قربوا يوصلوا القريه، كذلك فيكرام ومناف كذلك قربوا يوصلوا، وحتى جيان جايب واحد السرعه قرب يوصل القريه. المراسم باقي مستمرين. منين غادي يساليو غيحفلوا وغيودعوا العروس والعريس، وهما كيحتفلوا غادي توصل السياره ديال رجال ديال جيان، غادي تشوفهم الام ديال العروس وغتقول لهم كيفاش دابا غادي نقدروا نحميو اهان وبانتي. غتقول لهم وحده من دوك النساء كونوا هانين، انا غادي نتكلف بيهم وما تخافوا من حتى شي حاجه. العروس غادي تجر اهان وبانتي وغتقول لهم انا عندي واحد الفكره باش ما تبانوش ليهم. غيمشيو معاها وغتوريهم واحد الطريقه باش الرجال ما يتعرفوش عليهم. كوباي غتقول الراجل اللي خدام مع جيان مرحبا بيك، جيتي العرس ديال بنتي، انا فرحانه بزاف وجيتي بلا هديه، ولكن ما كاين حتى شي مشكل. غيقول ليها انا متاكد ان بانتي هنا وغادي نقلب عليها. غتقول لي على الاقل شرب شي حاجه ودخل تقلب عليها، ما كاين حتى شي مشكل. غيقول ليها انا ما جايش نشرب، وغادي يدخل يقلب عليها هو والرجال ديالو. الرجال ديال جيان غادي يكونوا دخلوا باش يقلبوا على اهان وبانتي اللي غيكونوا تنكروا في واحد الملابس ما غاديش يقدروا يتعرفوا عليهم، لانهم كانوا كيأديو واحد الرقصه، وفين ما قربوا ليهم النساء ديال القريه كيخبيوهم وغيكونوا كاملين تقريبا لابسين نفس اللباس. الرجال ديال جيان ما قدروش يتعرفوا على بانتي. في واحد اللحظه واحد من رجال جيان غيشوف اهان وبانتي وهو غادي عندهم، غيحبسوا واحد الراجل اللي غادي يرقص معاه وغيشوفهم مره اخرى، ولكن الخادمه ديال بانتي غادي تغطيهم بالفستان ديالها وغيقدروا يهربوا، ورجال ديال جيان ما غاديش يلقاوهم. غنشوفوا جيان نزل من السياره ديالو، اهان وبانتي غاديين كيجريو وغيبان ليهم جيان قدامهم. غيشوف بانتي وغيقول لها مرحبا بابو، صراحه جاك هاد اللباس زوين بزاف وبنتي مثيره فيه، المره الجايه فاش تكوني جايه لعندي بغيتك تلبسي بحال هاد اللباس. وغيقول اهان سلام اهان كي داير لاباس عليك؟ وغيقول بانتي شحال قدك تبقاي هربانه مني ومع منتي هربانه مع صاحب الاغاني والحب. اهان غيشد في ايد بانتي وجيان غيبقى يشوف فيهم وغيقول ليه دابا وصل الوقت للرجوع للبيت، يلا ها بانتي غادي نمشيو. اهان غيرجع بانتي موراه وغيقول ليه بانتي ما غادي تمشي معاك حتى شي بلاصه. غيقول ليه جيان واش انت باقي متاكد انك باقي ما خسرتي؟ دابا غندي معايا بابو ولكن تيشا مازال ما خسرتي. دابا شوف مزيان في الناس اللي موجودين في هذا المكان وغتاكد انك صافي خسرتي. اهان ما بقاش قادر يستحمل الكلام ديال جيان وغادي يبغي يضربو، لكن بانتي غادي تحبسو. جيان غيقول لهم اهان صافي راك خسرتي وشوف مره اخرى شكون داير بيك. اهان وبانتي غيدوروا غيشوفوا غير رجال جيان اللي موجودين، شويه غيشوفوا رجال ونساء القريه هازين سلاح في ايدهم كذلك السكاكين والحديد، وغيقولوا لهم الا قربتوا لاهان وبانتي غنقطعوكم قطعه قطعه. كان هذا اخر مشهد من حلقه اليوم، كنتمنى ينال اعجابكم ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقه القادمه. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم. الى كنتو مازال ما اشتركتوش في القناه دخلوا دابا اشتركوا فيها وما تنسوش تفعلوا الجرس باش توصلوا بالحلقات المقبله. شكرا لكم على المتابعه، دمتم في رعايه الله وحفظه، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه.